يحبلوا بطريقه، مشينا بطريقة اخرى جمله. انا نتفرج المرة اللي فاتت في دوك نساء العالم، بالاخص الجماعة اللي قورة، كي يحبلوا تلقاها في الشهر التاسع عندها كرشه منفوخه تو محبله هكا تبدا كرشه. احنا خويا تحبل هكا وتقول حبلة بدون السيس، ومن بعد تجيبوا هكا صندوق شاورما، تجيبوا قد الطرف. ثم حاجة اخرى زاد، مثلا مرة فاتت تفرج في دوك مورينهم نساء القورة كي يحبوا ما يتشقلصوش، لابسه survêtement خويا تعمل في صحيح ولا تبقى معلم في، الحمد لله مرحبا بك. تبقى لابسه survêtement خويا حتى الفن تنام على ال tapis وما تدللش يا خويا، تبدا حبلة في التاسع تعمل في sport. اما خوش je fais une douche، تمشي تعمل دوش. احنا خويا تحبل تتشارك حلم في الجرامه، ترمي الاربعة خويا. السنة السنة راني ثقيلة، ما نجمش. السنة السنة دكاية، راني شاهية الكرموز. السنة طفي على المقلي. السنة خمس حوالات بالجفيل بالجفيل. وتبقى خويا مشلحة وتؤمر. هما عندهم حاجة بالرسمي، فما حاجة الكبار كي يجيو باش يحبلوا، تعرف شنو يسميوها الوجيعه نتاع العباله؟ يقول اسمها douleur d'accouchement. douleur d'accouchement. محلاها، تحسها rose الكلمه، اسم نتاع روضه، تحسه روضه، douleur d'accouchement Tenda rose. احنا خويا يقول لك شدها الحس، نسيبه اللطف تخوف فيلم رعب، شد الحس بنت مختار، شد الحس. هما يحبوا منظمين خويا بلاش عارك. احنا قاوريه معرس بنت حومتي، معرس قاوريه، مرة فاتت ولدت من بعد عملت حس بسكيت، خرجت الرجالة قالت لك aujourd'hui le 17 10 2010 l'accouchement Pascal، oui قال à l'hôpital، OK à l'hôpital دكتور من bébé ومشي. احنا خويا كي تحكي فيلم مصر تبدا في ننزي ننزي يسكت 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 ننزي، راهو شدني شدني ما شكون شدني شدني، هو بطه بطه يا منجي. ويبدا منجي داخل بعضه، يا نسيبتي بنتك بسلول، تجي امها من غادي، لا لا يا بنتي باش تموت باش تبدا شيرع فهمتي وتعيط بالغادي، وجيران من برا يعيطوا المراة بنت فلان مش تولد، وعلوش يبدا هارب من الدار وكلب وكل يقيد هذاك في الضوء على السلامة دار المنجي، الفاتورة الاخرى جات تقديرية الاخرين في الكلام يبداو ماشيين. خويا السلام عليكم معلم معلم السلام عليكم. والله تبارك الله عليك، والله اصحابي متعدوا تبارك الله عليك خويا، والله تراسفخس ولا تبارك الله. هاي انا كريته في بالي باش نعرضوا عليه، قالوا لي ركبوا في السيانه، يا السيانه قلت له بروجيكتور تبارك الله على الصح، لطف عليه باش تحشرني من بعد. هذا هما كي يجيو مثلا يمشيو للسبيطار، حتى الطب نتاعهم محلاه، اختلاف في الطب بالرجوليه، هما الطب نتاعهم ضربتني ولا شو عملت؟ شوفي بالدم سلم عليك. هما الطب نتاعهم خويا محلاهم، كي تدخل هكا للسبيطار تلقى الطبيب نتاعهم محلاه، الطبيب تلقاه مبتسم هكا محلاه، ابيض وجهه مدور وعندك الحموريه من هنا عرفتوها؟ تعرف ثلج وجهه تقول plaque stop، يبدا مبتسم bonjour bonjour، ينساها في الولادة المراة، يبدا يطمنها bonjour madame bonjour، هي تقول allez madame tout ira bien madame، allez madame pousse plus fort plus fort madame، ويهبط ال bébé oui voilà je vois la tête oh là là il est mignon، يبدا يتفكى معاهم c'est pour moi non c'est pour vous، وبعد يخرج j'aime les amoureux. احنا خويا الطبيب نتاعنا يبدا جاي الصباح قالب وجهه، يبدا عامل هكا الصباح كل بيت يدف على عجله. صباح الخير، وين المراة اللي مش تولد؟ هيا مدام انزل بالباهي، هيا عيط يا مدام، عيط يا اخي، بالك الولادة سهلة مالها، هيا انزل، هيا عيط يا مدام، هيا عيط بالباهي، هاو خرج هاو خرج، هيا هاو عاود دخلنا العب مع امه. لا لا لا. شكلها. يقرا عيط يا مدام وعزل مخدة، عزل عزل يا سكيب، يا سكيب عطت كيف الفيلم، عزل يا سكيب كسكنت كيف سكيب. اعطيني عزل زميلي يا عايش سكيب. اسمع السكيب هوك عندي جلبانه في ال micro-ondes ناكلهم بعد ال garde. merci سكيب. يا مدام التو عاد فوق على امي تمشي الاعتصام وياكل شيء اخويا. هما محليهم حتى كي تولد، حتى رجال برجولات رجالهم مش كيف كيف، علاش كان المرأة حتى رجالهم برجولات برشا رومانسية صح والله. يلا رجال سلك فيها برس انا واحدة تخزل لي ما نحبلوش هكا احنا شنو خويا حتى الرجال نتاعهم مورين فيديو باش تطيح هذا. خويا لك ديت الشعر جيت روحي شعر عرفت. وفما حاجة مثلا هما الرجال نتاعهم نهار فات نتفرج في séquence برشا رومانسية مورين مرته تولد في بانو شفتوها هذيك piscine كي ويبكي صور احنا مرته في البانو النقشه شيء. وهما تلقاو مرته كي تهبط مرته تبدا داخله في البانو في love you love you تبدا ويقول لها love you too. شد ولده ماي سون ماي سون اي كانت بليف. ولده قريب يقرا مكتب وهو مش مصدق اللي هو اي كانت بليف ذس. وبعد يقرب لمرته ويبوسها من خدها ويبوس مرته، وبعد يزيد يقرب لمرته ويزيد يبوسها من خدها الاخر. خويا محلاهم احنا خويا ساعات مرته تبدا تولد مش الكل، فما شكون مرته تبدا تولد ويبدا شينع في السبيطار عامل عركة 4 سوايع يولدوا فيها اقسم بالله ما فهمتش يولدوا في زرافة ولا في بشر. محسوب باش يجيب لي خوان سيباستيان فيران ربح ماجر ما باش يطلع عايق كيف يخرجوا هو كيك تخرج للفرمليه تقول له جي فرمليه كي محلاك تقول له سامحنا عاد حكينا عليك سماح سماح. انا عيطوا لي منجي انتظار. شوف التليفون صور ما غادي مغطي عليك. طلعوا شوي برك. تاع الانتظار. قالوا ايه عاد قال لي عاد عجبك السبيطار؟ شنو يعجبني بنات عمي؟ شنو يعجبني؟ قال لي عاد شنو شفت في السبيطار؟ هاني شوف عندكم قسم اعصاب اعصابي برشا. قالوا باهي قسم اعصاب قلت له انا لاهين بيه واحسن قسم اعصاب في تونس واحسن قسم اعصاب في العالم. قسم اعصاب رانا لاهين بيه برشا راهو قسم اعصاب تاعنا نظيف يعمل هكا في السبيطار والله الله ما ظاهره. الله ما هاي خذي هاي تهيج ال bébé نتاعك. انا bébé انا عندي bébé ولدي ايه شبيه هاي مقيدوه في الادارة هاك في ال morgue. لا تبعني الادارة تبعك الإدارة نتبعك الكوكب زحل هاي تبعت clinique يعني مش سبيطار. ويهبط ال bébé خويا ال bébé يهبط في المشاكل. احنا خاطر بالرسمي كنا جربها صافية سبحان الله ما فماش واحد قاوري متصور بيجي يتفرج فيا ما يعرفنيش معناها كلنا جربها صافية. تجي تشوف راهي التربية تلقاها من الصغر راه والله من اللي نحسها من اللي في كرش الأم. مرة فاتت يوري فيها خويا كيفاش في كرش الأم كيفاش قال لك ال bébé في كرش امه راهو يسمع ويبدا يتكلم وراهو يفهم شنو فما لبرا، يحطوا له موزيكا حتى بوه وامه كي يبداو قاعدين يعرفوا كيفاش يتفرجوا، مرته تبدا حبلة يعرف شنو يحط باش ولده ما يتاثرش، يبداو مثلا هكا حاطين حاجة رومانسية وال bébé يبدا في كرش امه يتفرج راهو. oh my God يشجعوه باش يهبط يبدا شيخ ال bébé. Oh my God, يبدا يعيط امي هبطيني امي نحب نتولد. احنا خويا احنا يبدا امه مرته حبلة في التاسع وراك شوية فاش يتفرج وال bébé يبدا يتفرج في كرش امه. مرحبا بكم في برنامج رفعت الجلسة. يا رسول الله نهار 21 اكتوبر 1991 حصلت جريمة بشعة اهتزت لها منطقة ضبوط القرد الكبرى. وهي بدات كيف نهار الواقعة بالضبط مع الماضي ساعتين 21 دقيقة. سمير خرج من الباب سمير مشى يشري في الدواء أخته المقرب. يا رسول الله عرضه مع الماضي 3 و4 دقائق. صاحبه فوزي. فوزي زاد قال له اعطيني البامبرز بتاعي. سمير اتذكر وقتها اللي هو قطع له مريول الاصفر. بداوا يتعاركوا. سمير الطفل مازال يحكي السيد. رعب الطفل يهبط لابس menottes من ال chambre، يهبط مفجوع خويا. بالرسمي راهو تاثير، راهو التلفزة راهي تاثر. انا هاني نخدم في التلفزة وبرجولي تهلك التلفزة ولا ساعات. انا امي مثلا، انا ضحية بتاع التلفزة. امي خاطر عندي امي انا مرضتني كرهتنا في التلفزة. التلفزة دخلتها في حيط. امي تحية لامي. يعطيك الصحة والله يا معلم، يحب امي اكثر مني. يلا معلم شنو نعمل؟ تحية لخالي. انا نحكي على امي، لو نحكي على امي ما فيهاش الحي. ميرسي يعطيك الصحة ولا فكرة. عايش خويا، ربي يفضل لك يا امك ان شاء الله، يفضل امهاتنا الكل ان شاء الله. انا امي تحية لامي. انا امي تخدم تو تخدم والكل وعندها وقت للتلفزه زاده، يعني تاخذ تبدا مروحة من الخدمة فرحانة، تبدا تجري كالخلوب تركيا، عرفت تجري للدار، ايش تروح خويا تركس هكا. علاش شابي مرضى تحبهم ياسر عليه كل قنوات الكل. راه عبد الرزاق وتعرفها party time، يقول لك عبد الرزاق يلبس 43 عنده صبع لسان مدوحس، فهمتني؟ عليه عنده شهوة في ظهره، فهمتني؟ هذه تحب مضروبة فيهم، تحبهم شيء غريب. دخلها في حيط اكثر مرة المسلسل هذاك التركي اللي عداوة فيه نسمه حريم السلطان، برشا خنسيه دخلهم في حيط، امي دخلها في حيط. هذه هويام هذيك. ساعات نروح امي تقول لها شنو العشاء؟ تقول لي تحب تاكل ابراهيم مات. نعم ابراهيم ولد خالتي توفى، اش فيه؟ انا ابراهيم ولد خالتك اش كان يموت؟ ابراهيم تاع حريم السلطان مات. نعمل جد بوه هنا اخي، هو يبدل لنا في دبوس الغاز، يموت هو ما عادش ناكل. امي هي هويام اللي تكرهها وحسن التعليم. ايش نعمل هويام حسن؟ نجيب باش انا نجيب مدبيه يوم يا حبوب خليك. ساعات نبدا داخل من الدار normal حتى الدعام.